بصور عروسة وعريس وبعمل لهم الفوتو سيشن على النيل. مكان مفتوح وجميل ومليان مناظر طبيعية حلوة جدا. لما روحت البيت علشان اطبع الصور اتفاجئت بالرعب كله. العروسة موجودة وواضحة جدا، بس العريس مش موجود في ولا صورة. العريس كأنه مش موجود، مختفي تماما، ولا كأنه ليه أثر أو وجود. فص ملح وداب زي ما بيقولوا. ما عدا صورة واحدة بس هو اللي كان ظاهر فيها، بس كان ظاهر انعكاسه على مية النيل، كأنه كده ظاهر في العالم الموازي. قصتي قصة حقيقية بتحكي عن مأساة مرعبة عاشها مصور فوتوغرافيا معروف جدا جدا جدا. بيقول ان هو كان مع عروسة وعريس حلوين جمال في موقع حلو قوي على النيل. قرر ان هو يعمل لهم الفوتوسيشن هناك. فبيقول صور الصور والدنيا كانت تمام وحلوة ومبسوطين وفرحانين، وتمت الصور على أكمل وجه، صور حلوة قوي قوي قوي. بعد ما خلص تصوير العروسة والعريس وكان كل مبسوط وفرحان، بيقول بعد ما روح البيت كانت بداية الرعب الحقيقي. بيقول وهو بيطلع الصور وبيشوفها على الكمبيوتر بيظبط الدنيا، لقى حاجة مش مفهومة مرعبة حرفيا. بيقول بسببها انا معرفتش انام اليوم كله. بيقول ان انا شفت العروسة واضحة في كل الصور اللي انا صورتها لها. العروسة واضحة جدا جدا، بس اللي ما كانش موجود هو العريس. زي ما قلت في بداية الفيديو، فص ملح وداب. هتقولولي طب ما يمكن في غلطة في الكاميرا، في حاجة في الكارتة الكاميرا مش مظبوطة، في حاجة في الصور، لان العروسة موجودة. قال لهم يا جماعة ولا صورة ظاهر فيها العريس، والعروسة واضحة وضوح الشمس، بس في صورة واحدة بس هو العريس اللي ظاهر فيها، بس كان ظاهر انعكاسه على مية النيل زي ما قلت، كأنه ظاهر في العالم الموازي وانه مش موجود في العالم بتاعنا. بيقول كان قاعد يفكر وما نامش اليوم كله والليل كله قاعد سهرانه. اول ما صبح الصبح عليه ما صدق طلع النهار، واتصل فورا بالعروسة وقال لها في حاجة مش مفهومة في الصور. حصل واحد اتنين تلاتة، الصور طلعت بعد الفوتوسيشن، وبعد كده انا مش لاقي العريس مش موجود في الصور. هو متوقع رد فعل العروسة ان هو يعني هيسمع ازاي، طب في حاجة غلطة عندك، في حاجة، شوف تاني. بس رد فعلها اثار رعبه اكتر وما كانش مفهوم بالنسبه له ايه اللي حصل بالظبط. بيقول ان هي قالت له طب ما انا كنت لوحدي. لوحدك ازاي؟ قالت له ايوه انا كنت لوحدي. قال لها انا مش فاهم يعني ايه كنت لوحدك، انا مصوركوا انتوا الاتنين. قالت له انا هقولك حاجه ومش هقولك حاجه بعديها. اصلا انا كنت لوحدي والعريس هو ميت بقاله سنة، وانا مش عايزة اتكلم في الموضوع ده كتير وهقفل السكة. وفعلا قفلت السكة وما قالتلوش اي حاجة. بدل ما تديله معلومة سابته في حيرة اكبر، وقعد يضرب اخماس في اسداس. هو ايه اللي بيحصل؟ هو ايه اللي قالته ده؟ يعني ايه العريس ميت بقاله سنة؟ يعني ايه انا كنت بصوره وانا شايفه قدامي؟ هو راح فين؟ طبعا من كتر الرعب والأسئلة اللي دارت في دماغه مبقاش عارف يعمل ايه. بيقول حاول يتصل بيها كذا مرة، الرقم مقفول ومش عارف يوصل لها، والعروسة اختفت تماما ولا عارف حتى يتواصل معاها ولا يتصل بيها. ودي كان من اكتر القصص اللي واجهته في حياته وملقاش ليها اي تفسير مفهوم. وكانت من اكتر القصص المرعبة والفوتوسيشن المرعب اللي حصل له في حياته. قصتي قصة حقيقية، لان في ناس طبعا بيقولوا لي مفيش حاجة كده والجن ده كمان بيشككوا يقولوا اصلا مفيش حاجة اسمها جن. ولما بقول لهم ممكن يتجسد في صورة بشر وانه ممكن يعني يوصل للإنسان أو حاجة ويبقى قريب منه أو يبقى يخطبه أو يبقى يتجوزه حتى، يقولي انتوا بتتجنني مفيش حاجة كده يا جماعة. حصلت قصص كتيرة جدا
بشهادة ناس عن اللي انا بقوله ده. معلوماتي معلومات حقيقية، واتمنى اي حد عنده قصة او حكاية يعرفها بخصوص او متعلقة بالمواضيع ديت يكتبها لي تحت في الكومنتات. سلام، ربنا يحفظنا ويحفظكم جميعا.